الخير، صباح النور. الكاميرا ما قادرش نشوف فيها، كنشوف كاميرا الدموع ديالي كيبقاو ينزلوا. شحال صورت من story والو، ما قادرش. كنعبر عليكم، كنبغي نعاود ليكم، كنبغي نخوي قلبي عليكم، دموعي كيبقاو ينزلوا حيت كنبقى نعاود من القلب، فهمتوا؟ وبزاف الناس كيتسناو دموعهم، ما بغيناش نصورهم في كاميرا، نصوروا نحبسوهم ونكملوا ونعطيو الناس طاقة زوينة وداكشي. انا الحاجة اللي نقول لكم هو ديروني خوكم، ديروني ولدكم، ديروني صديق ديالكم. Vraiment هادشي اللي كندوز منه، شوف شي حاجة صعيبه، وخليوني محكه لا وهذا ولا وجبد قطع هنا وقطع ليا، كل واحد يجر من جهته. شوفوا هادو حوايج خاصين ما يشعر بهم غير اللي كيدوز منهم ولا اللي كيحس بهم او اللي محطوط في هذا الموقف هذا. هذا هو اللي نقدر نقول لكم. Vraiment قضية غدا وكتصعاب، غدا كتبان بانها بصح انتقام، كيف ما تقالت النهار الاولاني انتقام. انا غادي ننتقم. هاد الكلمة هادي ما خاصهاش تقال ديال الانتقام، صعيبة، ولكن قدر الله ما شاء فعل. يمكن النية ديالي، يمكن الطيبوبه ديالي اللي وصلتني لهذا الشيء هذا، وعادي normal. شوفوا هي صعيبة بزاف، شوفوا صعيبة vraiment، غادي دوز. علاش؟ لان المشاعر، لان النفسيه، الحوايج النفسيين واللي كيكونوا فيهم les sentiments هما اصعب حاجه. اما كلشي نقدروا ندوزوه، الموت ندوزوها، الله يستر، اي حاجه، المصائب كاملين كيدازو ماشي مشكل. ولكن هاد المرحلة هذه كتكون صعيبة على الانسان، صعيبة صعيبه، لان عرفتي باش تكون نتايا تكون انت اعوذ بالله من قولة انت ولا انا، كيف ما كيقولوا، تمشي بالنيه. النيه، لان هذا القرار ديال الحمل كنت انا اللي قررته وقلت صافي c'est OK. يمكن الوقيته باش الانسان يدير العقل، باش الانسان يكبر، يدير بزاف ديال الحوايج زوينين، لان صافي ملينا من الحياة الوحده، بغينا ندوزو مرحلة جديده، نعيشوا هذاك الاحساس ديال الابوه. والطرف الثاني كل مرة كتقول لي خاصك تعيش هذا الاحساس، خاصك تعيش هذا الاحساس، يلا يلا ما تخافش. وانا ديما عندي تخوف، مناش تخوف؟ اقسم بالله من هادشي اللي كيطرى ليا دابا. كتقول لي لا وما تخافش وما تخافش، في الاخير قالت لي انا غادي ننتقم منك. علاش اختي؟ شنو درت لك؟ ماشي حشومه؟ كنبقى في الاخير انا الاب، بغيتي ولا كرهتي. بغيت نقول لك شكرا لك، شكرا لك اخوله على كل شيء، الله يكبر بك. نقول لك شكرا ليك بزاف، كبرتي بيا قدام المغاربة كاملين، الله يكبر بك. كيف ما هزيتي بيا وكيف ما هزيت بك انا المرة الاولى والثانية ودابا الثالثه، كانت تكون شي حاجة زوينه. زعما القصد ديالي هو ان العرس الاولاني كان شي حاجة زوينه، العرس الثاني كان زوين وكل شيء بالنية صافيه، ودابا الثالثة كانت تكون شي حاجة زوينة اكثر، الفرحة فهمتي، ونقل من انسان عادي لاب، كانت تكون شي حاجة زوينه. كنت غادي نعطي كل حبي لذاك داك الجنين، ولكن قدر الله ما شاء فعل. هادشي اللي مكتاب علينا والمكتاب عليا فرزق، ما عندي ما ندير. اللي غادي ندير هو انني نبقى ندعي ونقول يا ربي يا ربي يا ربي يجيب هاد الجنين على خير وبخير، يا ربي يا ربي كنتمنى. وديك الساعة من يجي ونشوفوا شنو غادي يطرا. دابا نتمناو غير الخير، دعيو معايا دعيو معايا صافي. Les amis، راه عادي بقى فيا الحال، راه normal، راه انسان طبيعي، راه الدم دمي، الفرحة فرحتي انا اللي خصني نكون فيها. راه بزاف ديال الحوايج راه دياولي، راه ما يمكنش تحيدوهم ليا les amis، واخا تبداو تقولوا لي لا، راه الكبده ديالي كنشوفها وكنتحرم منها. راه الكبده فوقاش كتبدا؟ من النهار اللي عرفتي فيه الحمل كتبدا الكبده كتكبر عندك، يعني راه normal normal اصدقائي، اقسم بالله تا normal، ثقوا بيا بانه normal هادشي هذا. انتم نعطيكم دابا واحد الامثلة. بدا اول حاجة اقسم بالله ما عندي المشكل لا مع شيماء لا مع يوسف، راجلها انا راجلها راه ملاقي معاه وكنعرفو، زهير كذلك، انسان ظريف كنتفرج فيه من شحال هادي، ما عندي معاهم حتى شي مشكلة. حتى هما مساكن راه كيديروا داكشي اللي مطلوب منهم. ولكن انا نقول لكم واحد السؤال، والله حتى انا في حالكم البارح كنشوف الدري هاز البريه، نقول لكم واش عجبني الحال؟ اكيد ما عجبنيش الحال، حيت انا عارفه هو ما يرضاش على اختو مثلا، او لا هو على راسو مراته تمشي دير شي حاجة في بلاصة اخرى، ولا تعطيها لراجل اخر، تعطيه البرية حتى هو براسو، ولا تحط في هذا الموقف ما يعجبوش الحال وما يرضاش على راسو. والسيدة كنشوفها فرحانة بزاف وكتقول الولد ديال المغاربه، لا راه ولدي انا، راه ماشي ديال المغاربة وماشي ديالكم وما ديال حتى واحد، راه ديالي انا مع ديك السيده. راه عادي يبقى فيا الحال، راه عادي، راه normal. راه عرفتوا شحال ديال السم وشحال ديال الحقد كنشوف، راه لا يمكن، انتم ما عارفينش اصلا كيفاش داك الشيء كيكون face à face. راه هكا، راه كنشوف هكا باغيين شي عرق يطرطق فيا، شي حاجة باش نكون باش هما يكونوا فرحانين، ولكن راه ماشي هكذا، راه ماشي هكذا الحياه. الرحمه، خاصكم ترحموا الانسان، رحموني نرحمكم، الرحمه، الرحمة خاصها تكون ضروري. هادشي راه بزاف. تخيلوا انني نشوف انا، مع العلم ان تخيلوا معايا انني انا عارف الجنس ديال الجنين ومصور الفيديو كلشي، وفيا ما نحطو ونفرش ونقول صافي بغات تنتقم مني انتقمت انايا. لا، انا مني خليت هذيك الوقيته، خليت تدوز مع العائله، تدوز مع الابناء، ماشي مع الاصدقاء والشاو ولد المغاربه وندخلوا المغاربة وندخلوا هادشي في علاقة ما بين جوج الناس. ولكن واخا هكذاك ما صافي، كتاب عليا، كتاب عليا، مكتاب عليا، مكتاب عليا، كتاب عليا. هادشي اللي غندير، ندوز ونسكت ونقول ماشي مشكله، واللي بغى يقول شي حاجة يقولها. المهم انا كنعبر على داكشي اللي كنحس به وصافي. شوفوا كبيدات، دابا انا كاينه، انا خوله، ميس، زهير وسي يوسف. سمعوا، خوله عطات l'enveloppe، وريها زهير l'enveloppe. لا غير ما توريش شنو كاين، يوريهم. Voilà l'enveloppe ديال شنو كاين عند خوله، واش بنوته ولا وليد؟ عملت réaction. ما درتش شي réaction. باش ما نعرفش انا. ولكن واش بحال هذا الشكل ولا بحال هذا الشكل؟ OK سيري يا الله. على بركه، ولكن مكتوبة شنو هي اللعيبه. سمحوا لي، علاش خاص زهير وانا نعرفوا باش غنبداو نوجدوا ان شاء الله voilà، باش غادي نعرفوا غنبداو في التحضيرات باش نوجدوا الحفل الخوله هي ما تكونش عارفه، حنا اللي غنكونوا عارفين مازال. بسم الله، يتربى في عزك ولا تربى في عزك ان شاء الله. ما شاء الله، اللهم بارك. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. دابا هما خصهم يدخلوا عندي privé باش نقول لهم بيني وبينك شحال غندير لهم، شي 200 درهم. 1000 درهم، 1000 درهم. 1000 درهم، تعرفوا شنو كاين هنا. دابا نوبتي كخوله نعرف انا، سير اخويا عطيني. لا والو زهير، هذا ضروري، سير يلا.